السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا أحلى متابعين وأحلى اخوات في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير وبصحة وعافية وسلامة. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة العيد الأضحى، ويعيد عليكم الأيام باليمن والبركات والخير والصحة والبركة يا رب العالمين، وتكونوا كلكم في أحسن حال. طمنوني عليكم، وحشتوني جدا من آخر فيديو عملناه مع بعض. فمستنية تعليقاتكم كلها اللي بتفرحني وتشجعني، واكتبوا لي بقى رأيكم ايه في الفيديو بتاعنا النهاردة الفيديو بتاعنا كده خلاصة عزومة جميلة ولطيفة. زي ما انتوا عارفين انا مامتي في الحج، فضلا وليس امرا منكم ادعوا لها كتير توصل بالسلامه وترجع لنا بالسلامه، وربنا يطمنكم على كل امهاتكم لو هما في الحج، ويرجعوا لكم بالف خير وبالف سلامه. الموضوع طلع صعب قوي ومشقه جامده قوي، وفي حاجات كتيره قوي هما ما كانوش قايلين لها عليها وهي هنا في مصر، واتفاجئت بيها هناك. غير بقى ان درجة الحرارة عالية جدا في السعودية، ف يعني تعبوا من درجة الحرارة، وكمان في حاجات كتيرة جدا مش متوفرة لهم هناك، فتعبانة جدا هي هناك. فادعوا لها ترجع لنا بالسلامة وتوصل بالسلامة يا رب، ويا كل اللي في الحجاج يوصلوا بالسلامة لبيوتهم وهم كويسين وبصحة وعافية ان شاء الله. زي ما انتوا بقى بقولكوا كده، خليكوا بقى معايا لحد اخر الفيديو، وما تنسيش تعملي اللايك بتاعك الحلو، واكتبي لي رايك في التعليقات. وتعالوا بقى نشوف العزومه بتاعتنا النهارده دي هنعملها ازاي. زي ما انتم شايفين كده، اكبر حله عندي مليت فيها ميه، واول ما الميه بتاعتي غليت نزلت باللحمه. وكميه اللحمه اللي عندي كانت كبيره، حوالي 4 كيلو من اللحمه، وكيلو من العظم او اللي هي المواسير. حطيتهم برضو معاه عشان تعزز من الشوربة بتاعتنا. واول ما الشوربة بدأت تغلي كده هيطلع لك كريم على الوش، وده بسبب ان احنا حاطين عظم في الشوربة، لكن لو مش حاطة عظم مش هيطلع معاكي الريم ده. آه، فلو طلع معاكي ريم زي ده كده على وش الشوربة، تخلصي منه بأي مصفى عندك كده هيطلع معاكي بمنتهى السهولة. واول ما خلصنا من الريم ده خالص، هنحط بقى البهارات بتاعتنا اللي هي عبارة عن فلفل اسود ولومي مجفف وورق لورا وحبهان وطماطمايه وبصلايه. ومش هنحط ملح خالص دلوقتي، يعني احنا هنحط الفلفل الاسود واللومي المجفف ومعاه طماطمايه وبصلايه وورق لورا وحبهان، ومش هنحط ملح دلوقتي. وبمجرد ان انتي تحطي بقى التوابل والبهارات بتاعتنا دي في الشوربة، غطي بقى الحلة بتاعتك بغطا حلة، ووطي النار على اوطى حاجة خالص، وسيبيه بقى ايه اللحمة بتاعتنا تستوي كده على نار هادية علشان تبقى طرية كده ودايبة كده خالص. بصوا في الوقت ده جبت العيش البلدي بتاعنا علشان هنعمل فتة. فجبت العيش قطعته مكعبات كده بالمقص زي ما انتم شايفين. يعني قطعته كله بالطول، بعد كده برجع اقص الشرايط دي كده بالعرض، يبقى عندي مكعبات. وبعد ما خلصت الكمية كلها حطيت عليها يعني معلقتين كده من السمنة، وكنت مشغلة الفرن. ودخلت بقى العيش بتاعي بعد ما قلبته بالسمنة كده في الفرن، وطلعته بقى. يعني كل دقيقتين كده كنت بفتح عليه ابص عليه واقلبه علشان ياخد التحميصه بتاعتنا الحلوه دي من كل حته، وكمان ما يتحرقش، يعني يبقى محمص وما يتحرقش. تعالوا بقى اسمعوا كده قرمشه العيش بتاعنا وقد ايه هو متحمص حلو قوي. ايه رأيكم بقى في الجمال ده؟ بصوا هنا بقى في اللحمة، بعد ما عدى ساعة كده زودت الشوربة بتاعتنا مية مغلية في الكتل، وبعدين حطيت بقى الملح اول ما لقيت اللحمة بتاعتي خلاص استوت، وبحط الشوكة فيها كده بتخش بمنتهى السهولة. حطيت بقى الملح وبالظبط ربع ساعة، وقفلت النار ونقلتها بقى كده على عين على جنب كده علشان ما تاخدش معانا مساحة. تعالوا بقى نعمل العصاق بتاعنا الخطير. بصوا بقى جبت الوك بتاعتنا كده الكبيرة دي، وبشرت 6 بصلات متوسطين على كيلو لحمة مفرومة، يعني 6 بصلات متوسطين على الكيلو لحمة مفرومة.
فحطيت دلوقتي حوالي معلقتين كبار كده من السمنة، وهنزل بالبصل اللي انا بشراه على في المبشرة العادية خالص اليدوية. بشرت 6 بصلات زي ما بقول لكم كده، ويعني عايز اقول لكم كنت صايمه بقى وعماله ابشر في البصل واعيط على ماما اللي انا خايفه عليها، واعيط من البصل، وكان يعني يوم ما يعلم به الا ربنا. الحمد لله، كل سنه وانتم طيبين كلكم. بصوا بقى، اول ما حطينا البصل هنقلبه بقى على النار لحد ما البصلايه تدبل شويه كده على النار. زي ما انتم شايفين كده انا بقلبها باستمرار، عشان انا عايزه البصلايه بتاعتي تدبل بس كده، يعني لا تاخد لون ولا اي حاجه خالص، يبقى دوبك بس تدبل كده ولونها يغير. وبعدين هنزل بمعلقه صغيره من الثوم المفروم عليه على البصل. وبعدين هبدأ بقى كده ان انا اعمل كده فتحة في البصل، وانزل باللحمة المفرومة بتاعتي. زي ما بقولكوا كده كمية البصل دي على كيلو لحمة مفرومة. طبعا انتي لو هتزودي كمية البصل، لو هتقللي كمية البصل، لكن انا على الكيلو لحمة مفرومة استخدمت 6 بصلات متوسطين. استني خليكي معايا، ما تروحيش في اي حته، وكملي معايا الفيديو لحد الاخر عشان تشوفي العزومه الجباره ديت، تشوفي احنا عملنا ايه، والتريكات اللي احنا عملناها في الاكل برضو حلوه قوي، هتطلع معاكي اكل مظبوط بالشعره. بصوا بقى، اول ما البصلايه هي دبلت زي ما انتم شايفين كده، نزلت معلقه صغيره من الثوم المفروم او اللي هو المطحون يعني. وبعدين هنزل باللحمه زي ما انتم شايفين كده، انا عملت كده زي فتحه كده في الوok، يعني جبت البصل كده على الجناب، وفي النص حطيت اللحمه. وهرجع اعمل كده برضو، هو الطبق الواحد نص كيلو، فهعمل برضو فتحة كده وانزل الطبق التاني. وبعدين بقى هبدأ ان انا اقلب بقى اللحمة بالبصل، والطريقة دي بتخلي اللحمة معايا مفلفلة خالص، ومش مكتلة ولا فيها اي حاجة خالص، بتبقى مفلفلة خالص. وكمان بيبقى ليها طعم كده مميز، غير لما تحطي الاول اللحمة وبعد كده تنزلي بالبصل. لو يعني دي ليها طعم ودي ليها طعم، فلو انتي على طول بتعمليها، لو انتي بتحطي الاول اللحمه وبعد كده تنزلي بالبصل، لا جربي الطريقه دي وهتعجبك ان شاء الله. عملتي لايك بقى ولا لسه؟ لو اول مره تشوفيني اشتركي بسرعه في القناه علشان يوصلك كل جديد هنزله ان شاء الله، وتنضمي لعيلتنا الصغيره وتكبر بيكي. وهستنى بقى رايكم ايه في التعليقات. بصوا بقى، اول ما اللحمه لونها غير معايا كده، هنزل بقى بفلفل اسود وكزبره ناشفه وبهارات مشكله، وكمان بابريكا وقرفه. زي ما انتم شايفين كده انا حطيت حوالي معلقه صغيره ممسوحه من القرفه، وحطيت معلقه صغيره من معلقتين او معلقه ونص كده من الفلفل الاسود، ومعلقه يعني صغيره بس يعني مليانه على الاخر من البابريكا. وبرضو حطيت البهارات المشكله معلقه صغيره، يعني كل حاجه معلقه صغيره، ما عدا القرفه تقريبا نص معلقه او معلقه ممسوحه كده. وحطيت برضو جوزة الطيب، رشة كده من جوزة الطيب، لو انتوا مش بتحبوها ما تحطوهاش، يعني هي مش اساسية بس بتدي كده طعم للاكل برضو مميز. بصوا بقى، اول ما حطيت التوابل بتاعتي هبدأ بقى اقلب التوابل مع اللحمة كده، واخلي اللحمة بتاعتي العصاق بتاعي ياخد تشويحة كده على النار، علشان تطلع كده الريحة بتاعتها وتاخد كده لون كده تشويحة كده حلو. وبعدين اكون بغلي مية على في الكتل او على النار، يعني عايزين اي مية او اي سوائل هتزودوها تكون مغلية.
فانا في الوقت ده كنت بدور على غطا للوك، وكمان كنت مشغلة الكتل على مية مغلية علشان عايزة المية بتاعتي تكون مغلية. كل ده يا جماعة على نار عالية، يعني انا كل اللي انا عملته ده وانا مشغلة النار على نار عالية. صليتوا على النبي ولا لسه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وعلى فكرة أنا في الوقت ده كنت خلاص قفلت النار على الحلة بتاعة شوربة اللحمة واللحمة المسلوقة، كانت خلاص اللحمة بتاعتي استوت وكنت خلاص قفلت عليها. هنا بقى بصوا زودت يا دوبك كوبايه من الميه المغليه كده، وهبدا انقل بقى اللحمه المفرومه بتاعتي على اصغر عين، واغطي الوok بتاعتي او الطاسه بتاعتي، واسيبها بقى تستوي كده على نار هاديه لحد ما تشرب الميه اللي فيها كلها. عايزين بقى نعمل الصلصه بتاعه الفته، فجبت حوالي كيلو او كيلو ونص من الطماطم، وهبدأ ان انا اضربهم في الخلاط زي ما انتم شايفين كده عشان نعمل الصلصة بتاعة الفتة. عايزة اقول لكم بقى العصاج اللي احنا عملناه ده ريحته كانت جايبة اخر الشارع، يعني عايزة اقول لكم جرب لو انتي ما بتعمليش الطريقة دي، لا جربيها وهتعجبك قوي. حطيت بقى شوية مية صغيرين كده بس عشان يمشوا معايا الطماطم في الخلاط، وهضرب بقى الطماطم بتاعتي لحد ما تنعم خالص، وعشان احنا مش هنصفيها ولا حاجة. وفي حلة بقى تانية كده جبت بقى حوالي معلقة كده كبيرة من السمنة، وهحط عليها بقى يعني قد ايه هقول لكم راس توم كده كبيرة كنت دقاها في الهون. واول ما التومة بتاعتي تاخد لون ذهبي حلو كده، هنزل بقى بحوالي معلقتين او معلقة كبيرة من الخل، يعني مش هنزود الخل قوي علشان ما يبقاش يعني جازع قوي في الشرب في الصلصة بتاعتنا. بس هنحط حوالي معلقة كبيرة من الخل. طبعا ده بيتوقف على يعني الكمية اللي انت تعمليها، يعني اي حاجة في الاكل بتاعنا النهاردة عايزة تطبقيه طبقيه، بس يعني هتزودي او تقللي في الكمية بتاعتك. بصوا بقى نزلنا بالخل اهو، بصوا بقى اول ما عملتش كده نبدأ بقى ايه نحط معجون الطماطم بتاعنا حوالي معلقتين او 3 معالق كبار كده من معجون الطماطم، ونقلبه بقى مع كل الكلام ده. بصوا بقى الريحة هنا كانت يعني جبارة. وبعدين بقى ننزل بالطماطم اللي احنا ضربناها في الخلاط كده. انا هنا ما حطيتش الكمية كلها علشان كنت هرجع اضرب تاني طماطم في الخلاط، فسبت حبة كده في الشفشق وهرجع اضرب الباقي وبعدين ارجع انزلهم بقى تاني. برضو بالنسبة للشوربة بتاعت اللحمة وسلق اللحمة برضو مدة اللحمة على النار بتختلف ما بين كل لحمة ولحمة على حسب نوع اللحمة اللي انت بتسلقيها، وكمان القطعية بتاعت اللحمة. فانا بالظبط اللحمة بتاعتي خدت في السلق حوالي من ساعة لساعة ونص على النار، بالتكنيك اللي انا قلتلكوا عليه كده، ان انا اول ما المية غليت حطيت اللحمة والبهارات ووطيت النار وسبتها تستوي على نار هادية، ده بيخلي اللحمة معاكي تستوي كويس قوي. بصوا هنا بقى على الصلصة بتاعتي ديت حطيت ملح وفلفل اسود وكزبرة ناشفة، وكمان حطيت شوية من السكر عشان الحموضة بتاعت الصلصة، وهسيبها بقى على جنب كده لحد ما تتسبك. واول ما تتقل خالص وتتسبك جامد قوي هزودها من شوربة اللحمة، وبعدين اطفي بقى النار.
هنا بقى كنا عايزين نعمل شوربة لسان عصفور، لان احنا كلنا صايمين وبنحب نشرب شوربة يعني على الفطار. فحطينا يدوبك معلقة برضو كده صغيرة من السمنة عشان نحمر اللسان عصفور بتاعتنا. زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا يعني انا وخالته في المطبخ بنعمل الاكل. ف يعني ربنا يخليها ليا، هي مش خالته قوي يعني، هي اختي الكبيرة. فانا وهي يعني مرتبطين ببعض قوي، وهي قالت لي انا هاجي اساعدك علشان ما تعمليش كل حاجة لوحدك. فربنا يخليها ليا ويخلينا لبعض دايما، ونفضل دايما كده مع بعض في كل حاجة. بصوا بقى، هنا بعد ما حمرت لسان عصفور زي ما انتم شايفين كده، لسان عصفور اتحمرت اهي. هنزل بقى بشوية مية مغليين برضو من الكتل. كنت بس مستنية المية تغلي في الكتل عشان انزل بيها. بس لما تيجوا تحمروا لسان عصفور خلوه ياخد لون كده حلو، علشان لما بتكون فاتحة ما بتستويش قوي. بصوا بقى، اول ما نزلت بالمية المغليين كده وطيت النار وسبتها تستوي شوية زي اكننا هنعمل رز. هنا بدأنا بقى ناخد من الشوربة علشان نعمل الرقاق، عشان انا بقول لكم النهارده العزومه جباره. فيعني خليكم معايا، اصبروا يعني، استني معايا كده واصبري عشان تشوفي يعني اخر الفيديو ده. حطينا بقى، خدنا من شوربة اللحمة وكنا خلاص كمان شلنا اللحمة من الشوربة وحطيناها في صينية، وحطينا عليها شوية من قولوا معايا من صلصة الفتة على الوش كده، وحطينا عليها شوية سمنة ودخلناها تحت الشواية بتاعة الفرن. يعني ما عملناش فيها اي حاجة افتكاسات، وبصراحة ما عرفتش كمان اصورها. فاللحمة زي ما بقولكوا كده بعد ما اتسلقت صفيتها خالص من الشوربة، حطيتها في صينية عليها شوية صلصة من صلصة الفتة ومعلقة سمنة، وحطيتها تحت الشواية تاخد لون وتتشوح. هنا بقى بصوا الصلصة بتاعتنا كانت خلاص جهزت، بس كان ناقصها شوية ملح كده فزودنا لها ملح. والشوربة بتاعت لسان عصفور اول ما لسان عصفور استوت وشربت المية اللي احنا كنا حاطينها المغلية، زودناها شوربة من شوربة اللحمة، وحطينا عليها مرقتين دجاج، وحطينا عليها ملح وفلفل وكزبرة ناشفة. وايه تاني، الشوربة اللي خدناها للرقاق حطينا عليها كوباية لبن، وحطينا عليها برضو فلفل اسود وشوية ملح عشان نسقي بيه الرقاق بتاعنا. بصوا هنا كانت خلاص الصلصة جهزت، طفينا يعني ظبطنا الملح بتاعها وقفلنا عليها النار. وهنا برضو الشوربة كانت خلاص استوت وزي الفل، حطينا فيها كده 1 حبهان وزودناها شوربة ومية. وعايزة اقول لكم كانت يعني الشوربة كان طعمها خطير، يعني بالهنا والشفا على كل كلو من الاكل. بصراحة الاكل كله كان مظبوط قوي وكان طعمه حلو قوي. فلو عجبتك اي اكلة من الاكلات وعايز تعمليها حتى لوحدها، مش لازم يعني كل الاكل مع بعضه، اعمليه بالخطوات اللي احنا عملناها دي وهيطلع معاكي 10/10. هنا بقى الرقاق، بصوا دهنا الصواني كده سمنة وعملنا واحدة وكان فاضل 2، عملنا 3 صواني من الرقاق. بلينا بقى الرقاق مش بالشوربة واللبن اللي احنا عملناه مع بعض ده، وحطيناه 3 رقات. وبعدين حطينا اللحمة المعصجة اللي احنا عاملينها مع بعض، وبعدين حطينا 3 رقات تانيين، وما بين كل رق ورق كنا بنحط كده رشة سمنة زي ما انتم شايفين. وما دخلناهمش الفرن خالص غير قبل الفطار. يعني احنا كنا عاملين الكلام ده الساعة 5، دخلنا الرقاق الفرن كانت الساعة حوالي 6:30 كده،
يعني كنا خلصنا كل الرقاق، وبعد ما خلصناه كله طلعنا كمان اللحمة من تحت الشواية. حطينا بقى الرقاق، وبالمناسبة هو ما بياخدش وقت خالص في الفرن، يدوبك 10 دقايق من تحت في الفرن. اول ما ياخد لون ذهبي كده من تحت طلعناه تحت الشواية، خد لون من فوق وخلاص. وزي ما احنا متفقين مع بعض، احسن حاجة علشان تطلعي الرقاق مظبوط قطعيه قبل ما تدخليه الفرن. يعني قبل ما تدخليه الفرن قطعيه، علشان بعد كده لما يطلع من الفرن يبقى سهل في التقطيع، وكمان يبقى مقرمش من فوق ومن جوه طري، ما يبقاش كله مقرمش كده. ويبقى سهل عليكي كمان في التقطيع. زي ما انتم شايفين كده اهو شغلت الفرن وخلاص كده، كل الحاجات اللي على البوتاجاز دي خلاص كده استوت، وخلصنا شوط كبير قوي من الاكل قبل الفطار. تعالوا بقى نعمل هنا الرز الابيض بتاع الفتة. كنت غاسلة حوالي 8 كوبايات من الرز، وحطيت بقى زي ما انتم شايفين كده يعني معلقتين كبار، 3 معالق كبار كده من السمنة، وحطينا معاهم كمان زيت عشان الرز بتاعنا يطلع مفلفل وايه وبيلمع كده، يكون فيه لمعة. فحطينا سمنة وزيت، ممكن تحطوا زبدة وزيت، بس اهم حاجة تحطوا كده حتى لو معلقة صغيرة من الزيت، علشان ياخد معاكم كده اللي هو اللون اللي هو اللي بيلمع ده. وبعد ما غسلت الرز وصفيته هنزل بقى بيه كده على السمنة والزيت ديت، وهنحط الملح، نظبط الملح، ونحط السوائل بتاعتنا، نصها مية ونصها شوربة. يعني انا حطيت الاول بعد ما حطيت الرز وقلبته مع السمنة والزيت، حطيت الاول مية مغلية، وبعدين كملت السوائل بتاعتنا شوربة، علشان الرز ميبقاش دسم قوي. وشغلت بقى كنا في الوقت ده خلاص شغلت الفرن، ودخلت اللحمة ودخلت الرقاق، وكان خلاص يعني كان الاكل كله خلاص استوى وجهز يعني. بصوا اهو حطيت المية المغلية حوالي نص الكمية مية مغلية، وبعدين النص التاني حطيته الشوربة بتاعتنا. بصوا الشوربة يعني فظيعة لحد الاخر خالص، يعني لونها خطير. تعالوا بقى نعمل اطباق الفتة بتاعتنا الخطيرة ديت. حطينا بقى على فكرة حطينا على العيش بتاعنا شوربة بالثوم والخل، وحطينا برضو عليها كده معلقة من الصلصة بتاعة الفتة، وبعدين قلبناه كله مع بعضه لحد ما شرب الكلام ده كله. وبعدين بقى حطينا رصيناه كده في الصواني، وحطينا عليه الرز الابيض بتاعنا، بصوا مفلفل وبيلمع ازاي. وحطينا برضو كده كبشة كده من على الوش من الصلصة، وبعدين بقيت الصلصة بقى حطيناها في اطباق للي عايز يزود. وده الرقاق بتاعنا، بصوا ما طلع كان يعني مقرمش جدا من فوق ودايب قوي من جوه، وطعم المعصج رهيب، والشوربة والصلصة واللحمة كانت حلوة جدا. دمتم في حفظ الله وسلام الله. سلام عليكم يا احلى اخوات، باي باي.